السلام عليكم ورحمة الله تعالى، متابعي عيسى برو في كل مكان، دمتم سالمين ودامت لكم الصحة والهناء والراحة. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد، فيديو تبحيرة 5 5 كما يقولون، تبحيرة فاعلة تاركة، تبحيرة يا سلام. ان شاء الله غادي نهضر في هذا الفيديو على بعض الفروقات او بعض الاختلافات اللي كاينين ما بين المغرب وهنا تقريبا. شنو هو الحاجة المزيانه والحاجة الخايبة هنايا، ومزيانه في المغرب وخايبه هنايا، ولا الخايبة هنايا ومزيانه في المغرب ولا العكس. المهم كما كتشوفوا هنا، اول حاجة عندنا الناس عندهم بحر يعني عازلينو تقريبا كاملين، داروا له الحجر كما كتشوف هاد الصخور كيمنعوا، يعني بحال قلتي فاصل بين البحر والشاطئ، مخلينا هذا الشاطئ ولا بحال piscine، المواج ما كاينينش، ولا مواج ما كاينينش، يعني كاين مورا داك الصخر. وهنايا تقريبا ما غرقش مزيان بزاف، ولكن قد ما كتدخل كتلقى يعني يمكن يكون فيه ديك 3 متر لتحت تقريبا، يعني مكان مزيان يعوموا فيه الصغار والكبار بلا مشاكل، والماء صافي نقي. وحاجه اخرى كاينه هنايا كما تتشوفوا، كاين هاد المظل، باراسولات والمسائل وكراسه، يعني كل parasol كيكون فيها ديك جوج تاع ماشي كراسة، هادوك جوج فاش سميتو السرير، جوج سريرات. ولكن اول حاجة هنايا الا غتدخل لهاد البلاصة خاصك باش تريح خاصك تخلص، يعني ضروري كتخلص واحد المقدار باش تدخل. وديك الساعات كتشوف نتايا واش تقدر ولا ما تقدرش، بحال بلاصة privée تقريبا، يعني ما يمكنش تدخل ليها عادي تعوم، خاصك ضروري تخلص. وهادشي ما عندناش في البحر في المغرب، يعني المغرب كتمشي كتختار البلاصة ديالك وتريح. هنا البلاصة بالضبط، دايرين ليها بحال privé، يعني ضروري خصك تخلص. مع الدخلة كيكونوا الناس اللي مكلفين بالباراسولات والمسائل تيسولوك واش باغي تكري parasol ولا ما بغيتيش تكري. حنا المهم جينا مع العائلة ضروري خصنا كرينا باراسولات، كرينا جوج، كل واحد ب20 اورو تقريبا، يعني 40 اورو كيطلعوا لك جوج باراسولات. ايوا الثمن طالع مقارنة مع المغرب، ولكن مزيان كتستمتع بشحال من حاجة. هنايا كاين العاب ديال الدراري وكاين سميتو calme، المهم كتشري الراحة داك الثمن. كاين بزاف د الحوايج كاينين هنايا. ديك الساعات لما سبحان الله العظيم ما هنايا دافي دافي، يعني سخون الماء، تدخل الماء بحال دخلتي الماء ديال ال piscine دافي، اي واحد غيعوم، ما كاينش ديك الخوف الماء بارد ولا ما بارد، كلشي كيعوم. كما تشوفوا دابا هو الماء كيبان صافي نقي، داكشي يا سلام سليم، كيشهي على السباحة. ودوزنا نهار فالت يا سلام. غير لقينا مشكلة عاوتاني، واحد المشكل اخر هو في ال parking، كاين واحد بلاصي في بلاصة صعيب تلقى بلاصة فين تباركي هنايا. وحاجه اخرى خصك ترد البال، حيت كاين شي بلايص ممنوع تدخل ليهم، الا دخلتي ليهم يجيك procès، خصك تكون قاني وتعرف فين تدخل وفين تخرج. يعني ماشي حيت هنا ماشي اي بلاصة ممكن تدوز فيها، كل مدينة يكون فيها شي بلاصة مثلا ال centre ديالها يقدر ماشي اي واحد يدخل ليها، خصك تكون ساكن تما ولا تكون عندك واحد الورقة باش تدخل. مثلا انت زابيتي ودخلتي ديك البلاصة غتجيك ال procès حتى للدار تخلصو. هادشي ما عندناش في المغرب، يعني المغرب اي بلاصة كندخل ليها نمشي ليها. هنا لا، يعني كاين قوانين، كاين بلايص ممنوع عليك تدخل ليهم الا كنتي ساكن تما وعندك ورقة ديالك، و يعني البلاكه ديال الطوموبيل كتطلع عندهم، يعني انت باين بلاكه غريبة كتطلع طاق الراق كيجيك procès للدار. المهم عانينا بزاف فاش لقينا parc، يعني كندورو شحال شي تقريبا شي ساعة المكانة ولا كتر كاع باش تندورو، كنت البحر عامر ودوك البلايص اللي مسموح ليهم لقيناهم عامرين بالزايد، خصك تسنى شي واحد يخرج يلاه باش انت تباركي. وبين ديك باش تسنى خصك ضروري تمشى، حيت الطريقان صغار وخصك تحرك. ما كاينش بلاصة تبقى واقف في بلاصة واحدة تسنى، خصك تدور مرة مرة تشوف. الا لقيتي البلاصة خاوية عادي يمكن لك تبلاصي. المهم من بعد داكشي كامل يعني لقينا بلايص وجينا دخلنا هنايا عاوتاني كما قلت لكم، شدينا باراسولات ديالنا وشدينا البلاصة ديالنا. ماكله المسائل راكم عارفينها، غادي تجيب الماكلة ديالك وتجيب المسائل ديالك، كتجيب كامل، كتجي ناضي كناضي. المهم ودوزنا النهار زوين، دخل الماء ما تبغيش تخرج فيه تقريبا، كتدخل تما كتبقى صافي واحل في الماء. وهادو الالعاب ديال الدراري دايرين تما هنايا، الدراري صافي كيدخلوا لهادشي ومبقاش حتى هما كيبغيو يخرجوا من هادشي. كاينين ملاعب يعني ديال التنس هنا كتبغي تلعب، عندي شي يعني كل بلاصة كاين الدوش، وانتما كتشوفوا الدوش كاين تما، كاين كلشي كاين هنايا، ناس نقيين ناس حضاريين وهادشي كامل عندنا. ولكن حنا غير كما كنقولوا اختلاف في العقلية فقط، نهار تبدل العقلية راه يكون كلشي ناضي كناضي. اما نتوما تشوفوا الناس مكلفين بالنظافة، وحتى انا الناس ما كانش شي واحد تلقى واكل شي حاجة ومخليها اصلا، الا خليتيها تعول على شي procès يعني راه زيز منك تعلم هنايا. يعني بنادم كيجي هنا واخا تكون عنده عقلية ماشي حتى ليه، هادو غيقودوك. القانون هو اللي كيقاد بنادم، القانون دابا ما كاينش القانون كلشي غيغني على هواه. وهذا ما كان، تحية للجميع.